السلام عليكم خاوتنا، انا في وسط l'entraînement معنا ال Dog Argentin DZ Power. اليوم القوة خاوتنا، اليوم راح يضرب jambières، راهو ي progresser كل يوم كل يوم. راك راح تشوفوا جديد مع ال Dog Argentin ان شاء الله. ان شاء الله ما تضربوناش بعين برك، وماهوش البيع خاوتنا، اللي يحوس على البيع ماهوش البيع. حبوا ديروا les tailles معاه، la production كاين. C'est un chien, un très bon chien de force, de qualité. معنا الاسكي، حنا الاسكي هنايا، حنا الاسكي هنا معنا ما كاش، حنا الاسكي الخدمة. هذاك الاسكي اللي تشوفوه تاع la chichi، حنا خلاص نحينا l'image تاع la chichi. هذا husky, chien d'attaque, chien de défense, un très bon chien. راح تشوفوا معنا jambières كيفاش يخدم jambières ال Dog Argentin تاعنا. خاوتنا دعم دعم، ولا ضرب frappe مليحة دعموه، دخلوا la page دعموه، ما يضربش la frappe شابه ما دعموه. هيا معايا. على الحالي. Très bien. À force خاوتنا ما شاء الله.